وحده ليك وحده اللي عزيزه عليك، جوج ماطلات غتربحوا معنا هديه بالمجان. طريقه المشاركة هي كتبي الخير والبركة، راه تقريبا واحد 14000 ريال ياك اسيدي. ولكن هذا العرض راه المدة ديالو 15 يوم. 15 يوم. هاد ال éponge ديال لابيس 46 سنتيم بلا سدادر 450 درهم. ديكال. اللي بغيت نسولك عافاك، هاد العرض كامل اللي درته ولا في الاثمنه ديال ال éponge ولا الماطط ولا الخديات شحال فيه من يوم؟ فيه 15 يوم. 15 يوم. ابتداء اي حريفي سمع هذا العرض بيجي تيجري دابا، كاين اللي غيدي يجي يدي 30 و40 و50 و60، حيت الثمن خطير. ايوا بالي التانتيه وبالي التانت اخويا وجي في الصالون بهاد ال éponge هذا. الله 46 450 درهم. 450 نص بالنص. نص بالنص. ثمن وحده تاخذ به جوج ماطلات. جوج ماطلات. عندك جوج وليدات بغيت تاخذ ليه ماطله، اليوم غتاخذوا جوج ماطلات بثمن وحده. ثمن متر. تقريبا 120 درهم. كل شيء ب 1500. 1500. 30000 ريال. واللي تنقولوا على هاد الماطله حتى هي ماطله اللي جوده ممتازة. ها انتم هذيك حتى هي شحال من garantie؟ هذه فيها 10 سنين. 10 سنين. هذه حتى هي راه garantie 10 سنين، يعني 700 درهم هاد الماطله. ما كاين لا 70000 لا مولاي بيه. غادي تاخذ هادي وغادي نزيدو معاك ليها ديال البلاصة، ديال البلاصة ديالها حتى هي في 3 HR، نفس الجودة نفس la qualité، وثلاثة ديال المخاد والتوصيل فابور في اي مدينة كنتي في طنجه، كنتي في القويره، كنتي في الداخلة، كنتي في شرق المغرب، جنوب المغرب، غرب المغرب، مرحبا بك. التوصيل بالمجان. السلام عليكم حبابنا ومرحبا بكم والف مرحبا. فيديو جديد، محل جديد يلاه دار الافتتاح ديالو في مدينة مراكش، فرع في مدينة مراكش اللي كلشي كيتسناه ديال فرانس مونس. هاد الشركة المعروفة بال éponge والماطلات واللي عندها اثمنه جد مناسبة، تسنيناها بزاف باش تحل الفرع ديالها في مراكش، واخيرا ها هي معنا اليوم. المحل ديالها اللي كاين هنا في سوكوما، العنوان في الاخر ديال la vidéo. كلشي غادي يبغي العنوان ديال هذا المحل، لانه غيبغيو الحريفيه وغيبغيو حتى الناس اللي غيفرشوا ديورهم. ونقول لكم انه كاين برومو دابا رائع بمناسبة الافتتاح، لا بالنسبة للماطلات ديال بلاصة وحده ولا جوج ديال البلايص، وكذلك بالنسبة لل éponge. لانه مولاتي هنا ب 400 درهم غادي ديري ماطله، اي 400 درهم كاينه ماطله، وكاين كذلك ال éponge اللي بادي الثمن ديالو 300 درهم. فمرحبا بكم والف مرحبا. غادي ندخلوا نشوفوا المحل اللي كاين فيه اشكال وانواع ديال ال éponge، اشكال وانواع ديال الماطلات، الماطلات بالنوع والشكل اللي بغيتو، واللي معروفة هاد la marque هادي ديال النسر اللي هي ماركة معتمدة، فيها بزاف ديال les options، وكذلك فيها ال garantie اللي بادي من 10 سنين وانت غادي الفوق. بالنسبة لل éponge حتى هو راه كاين شكل والنواع ديال ال éponge، غنشوفوا معكم كلشي ب les détails في الفيديو ديال اليوم. الحاجة اللي كاينه وزوينه اليوم هي المسابقة. اشنو فيها؟ فيها جوج ماطلات، وحده كبيرة وحده صغيرة، اي جوج ماطلات، وحده ليك وحده اللي عزيزه عليك، جوج ماطلات غتربحوا معنا هديه بالمجان. طريقه المشاركة هي كتبي لنا رقم، طريقه المشاركة هي كتبي لنا الاسم الكامل ديالك والمدينة باش تتبعنا في les commentaires، وحنا غنتواصلوا معاك ان شاء الله في الخاص باش تخلينا الرقم التليفون ديالك. فمرحبا بكم والف مرحبا، ونبداو مع صاحب المحل ونشوفوا العروض اللي كاينه. غنشوفوا صاحب المحل دابا ونشوفوا العروض اللي كاين. سي بضاوي لاباس عليك؟ الله يحفظك كلشي مزيان، الله يسر لك الامور، الله يسر لك المحل، الله يحفظك. قلنا انتم كتخدموا مع الحريفيه، مع الحريفيه وكتخدموا حتى مع الناس عادي، الناس عادي اللي جا مرحبا، اللي جا مرحبا. كاين بزاف ديال المحلات يقول لك لا ما نخدمش مع الناس عادي، كنخدم مع الحريفيه. فهنا كلشي مرحبا به ياك اسيدي، ثمن الجملة كلشي ياخذ به. نعم، اذا كاين ال éponge، غنشوفوا معكم ال éponge اللي الثمن فيه خطير. واش بديت تفرشي صالونك؟ لا لا، هنا تقدر تفرشي صالونك بال éponge كامل ومتوسط تاع 1500 درهم. فخليك معنا في الفيديو ديال اليوم، راه شيق بمعنى الكلمة. اللي بغى يفرش دارو، العزاره، الشباب اللي بغاو يتزوجوا مقبلين على الزواج وبغيتوا الماطلات، مرحبا بكم والف مرحبا. وما تنساوش الهدية اللي كاينه واللي الجائزة اللي كاينه، واللي طريقه المشاركة سهلة جدا. كتبوا لنا في التعاليق الاسم ديالكم والمدينة. الجائزة عبارة على جوج ماطلات، ماطله كبيرة وماطله صغيرة، فين ما كنتي في المغرب توصل بالمجانيه كاسيدي، فين ما كنتي في المغرب، اي مدينة في المغرب. نعم، نبداو بالعرض الاول اللي هو قلنا كاين عندكم واحد الماطلات ديال بلاصة وحده واللي الثمن ديالهم بادي من 450 درهم، وكتعطى معاه كذلك واحد المخدة هديه بالمجان. وحتى الماطلات كاع بمناسبة الافتتاح. حتى الماطلط، اي ماطلط خدات مع جوج ديال الخديات ديالها. نعم médical. هي اللي بغيت نسولك عافاك، هذا العرض كامل اللي درته ولا في الاثمنه ديال l'éponge ولا الماطلط ولا الخديات، شحال فيه من يوم؟ فيه 15 يوم. 15 يوم ابتداء من اليوم. من اليوم ان شاء الله. يعني نقول تقريبا حتى 10 ايام في شهر 8 ان شاء الله. نعم حتى 10 في شهر 8. هذه هي نشوفوا غير هو هذا راه فيها ثمن خيالي، ثمن خيالي واعر بزاف. نقول لكم انه هنايا غتاخدي ماطله ديال بلاصة وحده ابتداء من 400 درهم. 400 درهم راه كاينه. مرحبا بكم، راه غادي تجي ان شاء الله غدا. كنا بغينا نصوروها لكم ولكن ما متوفراش، ولكن راه غادي تكون غدا. وكاينه 450 وكاين انت غادي 600 وانت غادي. وكاينه هذه جوده، الجودة ديال بصح. انا تفاجئت الثمن تاعها. اول حاجة كما كتشوفوا هنا هذا ديال ليردرموس، وهذه ديال النسر معروفة راه ما تلقاوهاش. الا لقيتو هذا في شي بلاصة اخرى هنا في مصر عرفوا راه مصوره. هذه راه l'origine اللي كاينه في هذا المحل هذا، اللي العنوان ديالو نخليه لكم في الاخر تاع الفيديو. سمعوا مزيان. اول حاجة هذه ضد البكتيريا، anti الحشرات، ماشي داكشي كيدخل على الحشرات وبقات بحال سراق الزيت وكذا، مهويه. كاين كذلك هذه deux faces، ياك السي deux faces، السي بدر، deux faces نقطن نقطن. وكذلك راه قلنا مهويه. وبالنسبة la matière باش مصوبه راه جوده عالية اللي ما كديرش الحساسية وراه من نفسها. نعم بالنسبة كما كتشوفوا ال couvre ديالها ها هو، ها هو شوفوا ال couvre ديالها راه كيتحيد وتيتبدل وتيتغسل بوحدو. هانتوما الا توسخ ولا شي حاجة حيدوه غسلوه بوحدو بلا ما تنيو الماطله ولا توسخ الماطله. هذا جوده قلنا واعرة ديال بصح، راه médical. الناس اللي عندهم مشكل ديال الظهر، الناس اللي عندهم مشكل ديال السلسول، الناس اللي كيعانيو من ال sciatique، ها لكم بهادي. اختارينا لكم هذه حيت فيها ثمن مناسب جدا بمناسبة الافتتاح. الثمن الاصلي ديالها في السوق البيضاوي هو سي معاد هذه دايرة 1500 1600. 1500 1600 ما بين 30000 32000 ريال. اليوم ان شاء الله عندك بمناسبة الافتتاح غادي يبقى بشحال؟ 900 درهم. 900 درهم من 32000 ريال ل 18000 ريال. شحال الفرق تمايا؟ الخير والبركة، راه تقريبا واحد 14000 ريال. ياك اسيدي. ولكن هذا العرض راه المدة ديالو 15 يوم. 15 يوم، 15 يوم، وراه كاينه la quantité وراه كاين النوع والشكل اللي بغيتو. هذه هي شفناها، ها هي مرحبا بكم. هانتوما اللي بغى شي حاجة على قد الحال، الناس بغاو شي حاجة على قد الحال، كاينه هذه. هي هذه الثمن ديال هذه الله يخليك، هذه السي معاد معروفة في السوق. نعم دايرة 900 درهم. 900 18000 ريال. اليوم انت ان شاء الله 450 درهم. 450 نص بالنص. نص بالنص. ثمن وحده تاخذ به جوج ماطلات. عندك جوج وليدات بغيت تاخذ ليه ماطله، اليوم غتاخذوا جوج ماطلات بثمن وحده 450 درهم اللي هي 9000 ريال. وحتى هي ملي كنقولوا راه ماشي كنقولوا شي حاجة هي نهاية، حتى هي بال couvre ديالها. حتى هي بال couvre ديالها. هاي ال couvre ديالها حتى هي راه زوينة، حاجة مليحة، حتى هي راه ديال النساء. والعرض اللي كاين هو انه كتاخذ ماطله كتاخذ معاهم خدام بالمجان. نعم ولا توصي بالمجان. كاين واحد العرض اللي هو زويون خطير واللي عجبني ديال بصح، هو كاينه ماطله كبيرة ومعاها ماطله صغيرة وثلاثة ديال الخديات، ثلاثة ديال المخاد، ثلاثة ها هما ثلاثة ديال الخديات. الخديه قلتي لي اللي اصل الثمن تاعها هو 150 درهم. 150 درهم، جوده عالية، الثمن تاعها في الاصل 150 درهم، اليوم كتعطاك فابور. عرفتي الا جينا هنا نحسبوا هذه، بلاتي نقول لكم هذه بوحدها بشحال السي في السوق؟ هذه دايرة 1500 درهم. 1500 ها 30000 ريال. هذه بوحدها في السوق بالنسبة ل 18000 ريال، يعني 56000 ريال في المجموع. المجموع. انت نعم سيدي بغيتي دير لينا كل شيء، نعاودو نقولوا جوج ماطلات، وحده كبيرة وحده صغيرة وثلاثة ديال المخد، كل شيء ب 1500. 1500 30000 ريال. واللي تنقولوا على هاد الماطله حتى هي ماطله اللي جوده ممتازة. ها انتم شوفوها حتى هي راه médical منفسه، جوده عالية، حتى هي راه بال couvre ديالها. هو ال couvre ديالها راه كيتحيد، ها هو شوفوا راه تيتحيد، جوده ممتازة ديال بصح. ها انتم هذه حتى هي راه فيها ال garantie ديال 10 سنين، ما دويناش على ال garantie في الاولى. شحال هذيك فيها؟ هذيك حتى هي شحال من garantie؟ هذه فيها 10 سنين. 10 سنين. هذه حتى هي راه garantie 10 سنين. الثمن تاعهم قلنا سيدي غادي يبقاو ب 1500 درهم وثلاثة ديال المخاد، ثلاثة المخاد وماطله ديال البلاصة. يعني بحال كنخلصوا هذه وكناخذوا هذه وجوج مخاد فابور. فابور. مرحبا بكم. والمدة راك عرفتي السي؟ نعم المدة ديال 15 يوم. باش الناس ما يتقلقوش علينا. العنوان في الاخر ديال la vidéo، الناس يبغاو يستافدوا. الناس اللي كيسولوا على شي حاجة qualité مزيانه عاوتاني. عندنا لكم بحال هذا الموديل هذا حتى هو راه معروف في السوق ما بين 2200 حتى 2400، قول 2200. اليوم غتبقى لكم 1500. يعني هذه الماطله هذه بهذه الجودة هذه العالية 700 درهم، 14000 ريال ناقصه لكم على الثمن الاصلي. هذه حتى هي جوده عالية، وهذه راه حجم كبير بالنسبة لل métrage. اي métrage بغيتوه راه كاين عندي. والسي معاذ كل اللي بغى ال métrage راه تكون شي زيادة قليله، شي زيادة قليله. نعم، يعني عبارة اللي بغيتو راه كاينين. هذه الثمن تاعها معروف 1800، اليوم 1100 درهم، يعني 700 درهم هذه الماطله ناقصه لكم على الثمن. والتوصيل اي مدينة في المغرب وبالمجان. نعم، كاين اشكال وانواع اكثر باش ما نطولوش عليكم. العرض كاين واحد العرض خطير، هذه عاوتاني راه بزاف. هذه راه الاشعر معروفة بالمزايا تاعها. اللي ما بغاش شي حاجة ديال ال ressort، انت سي معاذ. نعم، اللي ما بغاش ال ressort، ما بغاش ال ressort، ال ressort دابا راه ولا تاثر على بنادم. نعم، الناس كاع مريض دابا، اي واحد تسول تقول لك انا مريض. نعم نعم، هذه الجودة ديالها شي حاجة top، حاجة و médical 100%، وفيها ال garantie 15 سنة. 15 سنة. نعم، هذه معروفة في السوق. الاشعر ما كتنزلش على 70000 ريال. 70000 ريال. اليوم سمعوا الثمن الخيالي اللي كاين، ما كاين لا 70000 لا مولاي بيه. غادي تاخذ هذه وغادي نزيدو معاك ليها ديال البلاصة ديالها حتى هي في 33 HR، نفس الجودة، نفس la qualité، وثلاثة ديال المخاد، ويلا وصلتي 70000. يعني هنا في هذا المحل ديال البيضاوي كتخلص هادي ودي هادي ودي هادو فابور، خلص لينا غير هادي وهادي هادي بالمجان حلال عليك، وثلاثة ديال المخاد جوده عالية médical حتى هما فابور. هادشي كامل في المدة ديال 15 يوم بنسبة الافتتاح. راه كاين بزاف د المطاط ما نصوروا لكم، ولكن الوقت ما غاديش يكفينا، فتجيو ان شاء الله وتكتشفوا. دابا شفنا معكم شوية من بزاف، ندوزو نشوفوا الناس اللي بغاو يفرشوا الصالونات ديالهم. بالنسبة ل l'éponge ديال الصالون، والله الا تلفنا وحرنا شنو نوريكم، حيت هادشي تبارك الله راه كثير وفيه اشكال والنوع، ولكن اختارينا لكم ثلاثة اشكال اللي غادي تحتاجوهم وضروري منهم، واللي فيهم برومو زوين. وعدتكم قلت لكم راه كاين تخفيض رائع، وقلت لكم ممكن تفرشوا الصالون ديالكم ثلاثة ديال الطلوقان، éponge جوده ممتازة، 20 سنة ديال ال garantie، وغيتقام نعم غيتقام عليك الصالون كامل بشحال؟ ب 1800 درهم. ياك اسيدي 1800 درهم، ثلاثة ديال الطلوقان ديال 2 متر، جوده عالية، جوده ممتازة. غادي نرجعوا ليه، ولكن اللي عجبني دابا البيضاوي هو هذا، المفاجاة ديال السوق. نعم، هذا مفاجاة، وهذا راه ما فيهش 20 يوم طلع عرض، ولا هذا فيه 10 ايام حتى 15 يوم ما كايناش. وهذا راه بالعدد اللي كاين بالضبط هو 500 بونجه، وانا متاكد اي حريفي سمع هذا على البيجي تيجري دابا، كاين اللي غيدي يجي يدي 30 و40 و50 و60، حيت الثمن خطير. ايوا بالي التانتيه وبالي التانت اخويا، وجي فرش الصالون بهاد البونجات 46 سنتيم ديال العلو. الناس اللي ما بغاوش يديروا السداده، اللي ما بغاوش السداده، اللي ما بغاش العود، اللي ما بغاش العود، هذا تيجي طالع. ونزيد نقول لكم راه كاين في السوق بهذا الثمن اللي غنقول لكم، ولكن ماشي دكه ال garantie وماشي بلا بياس، حيت هذا فيها الطبقة الحامية اللي كتشوفوا اللي كتعطي واحد النوع ديال الرطوبيه. حيت دابا الا جينا نشوفوا هذا ما فيهش ديك الرطوبيه بزاف، يعني الا زدتي وجلست عليه بمرة غادي تزدح شوية، ولكن هذا كاين l'ABS اللي كيحمي، كاين واحد النوع ديال الرطوبة، هذا تنعس عليه تجلس عليه تتلقى راحتك بمعنى الكلمة. شحال ال garantie فيه فهذا سيدي؟ 20 سنة، 20 سنة ديال ال garantie، جوده عالية. سي معاذ اسمح لي، انا تنتحمل المسؤولية ديال هذا l'éponge هذا، انا تنتحمل 20 سنة وانت متحمل المسؤولية، انا نتحمل المسؤولية ديالو، ما عندي ما نقول، خدامين ولكن تنعرفوا الجودة ديال هذه الشركة هذه. الله يحفظك اسيدي. هذا الثمن اللي معروفة، هاد l'éponge الا بغيت تمشي تاخذها دابا في السوق غتاخذها ب 1500 درهم، غتاخذها ب 750 درهم المتر، ولكن اليوم هوته غيبقى لكم ب 450 درهم. اي هاد l'éponge ديال l'ABS 46 سنتيم بلا سدادر 450 درهم، اللي هو غتبقى لكم بونجا ب 1000، عفوا غتبقى لكم بونجا كاملة ب 900 درهم، يعني 18000 ريال. تقال لي 1 2 3، والثمن هو 450 درهم المترو، يعني بونجا كاملة غتقام عليكم ب 900 درهم بمناسبة الافتتاح، وماشي 15 يوم فقط. فقط. نعاود نقولها 10 ايام، كاينه 500 éponge هي اللي كاينه، وراه غيرجع الثمن ديالو مباشرة. شحال بغا يولي عاوتاني يا سيدي؟ غيرجع هذا الثمن ديالو ل 600 درهم، ل 600 درهم. فحذاري حذاري، انا وجهتكم وقلتها لكم، اللي بغى يقضي غرض يجي مرحبا به. كاين عاوتاني la pièce، ولكن اللي عنده العود، اللي عنده العود، نعم هذا اللي عنده العود حتى هو ب la pièce، جوده ممتازة، ال garantie شحال من عام سيدي؟ 20 سنة. 20 سنة. الثمن في السوق ديالو اللي هو شحال؟ هذا الثمن ديالو معروف 550 درهم، 500 11 افريل، 550 درهم 11 افريل. اليوم عندك ان شاء الله غادي يبقى 8600، 8600 ريال اللي هي 430 درهم المتر، تقريبا 120 درهم ناقصه لكم في المتر. تندوي على المتر، يعني 430 درهم اللي جات 860 درهم، 860 درهم éponge ديال 2 متر. نعم éponge كاملة 860 درهم، ولكن بلا pièce. بلا pièce. ما بغيتيهاش بلا pièce، بغيتي حاجة على قد الحال على قد الجيب. كاين هذا حتى هو فيه ثمن زوين، حتى هو 20 سنة ديال ال garantie. بتقول لي اذا هذا خايب، لا راه عطيناك نفس ال qualité، نفس الجودة ديال la garantie، نفس السلعة وحده، 20 سنة 20 سنة. ولكن شنو الفرق؟ هو la pièce هذا شوية الا جلستي عليه مده طويلة غادي تعيا شوية. هذا هو السداري الاول اللي كان قبل ما يكون هذا la pièce، قبل ما يكون la pièce. هذا هو اللي معروف في السوق، الثمن ديالو في السوق راه معروف. هذا شحال؟ راه معروف السي معاذ 450 درهم، 450 درهم. اليوم غادي يبقى ان شاء الله 300 درهم، 300 درهم. يعني هذا 150 درهم، هاد l'éponge هادي 150 درهم ناقصه لكم على الثمن الاصلي، غيبقى لكم ب 300 درهم المتر. وهذا الشيء كامل اللي تنقولوا في هاد l'éponge راه غيتباع لكم مغلف بالثوب، بالثوب ديالو، باش للتوضيح، ماشي غيتباع لكم هكا لا موس. هذا كيتباع تنبيعوا لك l'éponge، ولكن كنغلفوه لك حتى نعطيوه لك. ها انت لالا تيتغلف غتعطاك، وهاد التغلاف هديه بالمجان فابور في هاد المدة سي معاذ، هاد المدة. نعم، والتوصيل فابور في اي مدينة كنتي في طنجه، كنتي في القويره، كنتي في الداخلة، كنتي في شرق المغرب، جنوب المغرب، غرب المغرب، مرحبا بك. التوصيل بالمجان فين ما كنتي في المغرب، يوصلك la commande ديالك والخلاص تتوصلك عاد خلصي، ما كاينش مشكل. بالنسبة للاشكال الاخرين ديال l'éponge راه كاينين موجودين. بالنسبة للمخد راه قلنا اي matelas خديتي راه كاينين المخاد تاوعها هديه بالمجان، فمرحبا بكم. سي البيضاوي الله يخليك. الله يحفظك السي معاذ. بالنسبة لتوقيت العمل ديالكم عفاك ديال المحل خويا السي معاذ، تنبداو من 9 الصباح، من 9 الصباح حتى ل 11 ديال الليل، حتى ل 11 ديال الليل. فمرحبا بكم والف مرحبا في هذا المحل. رقم الهاتف ديالهم ها هو، جيو وشوفوا راه كاين اشكال اخرين. كنوعدكم دابا 15 يوم غادي نعاودوا نبينوا لكم les promos les soldes اللي كاينين في اشكال اخرين ماشي نفسهم. فمرحبا بكم. العنوان في الاخر la vidéo. ما تنساوش تشاركوا في سحب القرعة اللي عبارة على جوج ماطلات، ماطله صغيرة وماطله كبيرة وثلاثة ديال المخاد هديه لكم بالمجان. طريقه المشاركة، كتبوا لنا الاسم ديالك الكامل commentaire والمدينة مناش نتيا، حنا غنتواصلوا معاك في الخاص وتستلمي الهدية ديالك واخا تكوني في اي مدينة. خليتكم على خير، السلام عليكم. بالنسبة للعنوان، حنا في مدينة مراكش، شارع العيون، وهذا فران التراب. ها هو فران التراب على اليسار ديالكم، مبني بالتراب. كنفوتو تنزيدو لقدام، كنفوتو ال feu rouge، كنلقاو هاد ال rond-point هادي اللي كتشوفو، هادي معروفة ال rond-point ديال فران التراب اولا ال rond-point ديال سكوما. تنقلبو على الطريق الاولانية على اليمين ديالنا، كنفوتو البنك الشعبي وتنمشيو طواله وحده. ها ما كاين فين توضرو، تنفوتو هاد الدخيله الاولى على اليسار، لا كنزيدو القدام، تندورو على هاد الكافي هادي، هي واحد الكافي جات في الشوكة، كندورو عليها على اليسار، تنزيدو شوي وتنعاودو نقلبو تاني على اليمين. كما كتشوفوا حدا وفاكاش. هذا هو المحل ديالنا ديال اليوم.